اهلا وسهلا. هذا درس جديد في اللغة الامازيغيه. ما تقولوليش ما تعلموش الامازيغيه مع حدا. المهم، هذا شنو كتقولي ليه نتوما؟ اجوا اجوا اجوا، تبعوني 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 تبعوني. هذا اش كتقولي ليه نتوما؟ كتقولوا ليه البير. حنا لا، كنقولوا ليه انو البير، انو البير، انو. نتوما اش كتقولوا ليه؟ les commentaires. المهم، البير انو. اجي نقول لكم، دابا غندوزو للدرس الثاني. نتوما مبقاش نافع معكم الشفوي، خصكم دابا التطبيقي نتوما. المهم، هادي عشبه. اجي نقول لكم، هادي نتوما اش كتقولوا ليها؟ حنا كنقولوا لها اليلي. نتوما شنو كتقولوا لها؟ بانوا في les commentaires، مالين الكومونتيرات. يلا يلا. شنو كتقولوا ليها؟ اليلي. اليلي. حنا. السؤال الثالث، هذيك حنا كنقولوا لها بالشلحه تبغى. نتوما اش كتقولوا ليها بالشلحه؟ بالعربية شنو كتقولوا ليها؟ لقاكم في les commentaires. يلا نشوفوا لكم شي عجب اخر. وغنعطيكم السؤال الرابع اللي هو كنت قلت لكم ياك déjà. الثلج هو ادفل، ادفل هو الثلج. يلا شوفوا ونتلاقاو في فيديو جديد، ونتلاقاو في فيديو جديد. داك تبخلوا عليا. يلا واو، تعلموا دغيا بلا ما نبقاش نحط راسي معاكم. attention، يلا تشاو. السؤال الثالث، هذيك حنا كنقولوا لها بالشلحه تبغى. نتوما اش كتقولوا ليها بالشلحه؟ بالعربية شنو كتقولوا ليها؟ لقاكم في les commentaires. يلا نشوفوا لكم شي عجب اخر. واخيرا احنا وصلنا. محمد. Oui. شوفوا واحد الدار، ها هو البير، ها هو غادي ليه محمد. شوف واحد الدار حدا البير، ما عرفت دار مهجوره، هي وحده اخرى ترابت. الماء تبارك الله هاد الكبير. دابا الاخوان، كما شفتوا وصلنا لهنا، ها لهاد الطريق ياك، وشفت هاد الماء هذا. ها كاين واحد البير لهي الا بان ليكم لهي. والو لنا. اه. الكبير ديال هادي عمر كيسوال. ما عرفت، شفت الماء هنا، ها قلت لها كما غادي يكون حتى داك البير عامر. محمد. البير ما بقاش فيه الماء دابا. قال لك محمد ما بقاش فيه الماء داك البير. دابا نشوفوا كيفاش واش رجع فيه الماء ولا لا. نشوفوا واش رجع فيه الروح ولا لا. ها حنا صافي قطعنا ديك المسافة كامله، جينا لقينا شي دراري هنا ها كيلعبوا كره، وقال محمد والو نلعب معاهم شويه. صافي هو داك البير، هو قرب ليه محمد ياك. وحنا شوفوا فين كنا لهيه، شوفوا دابا فين رجعنا. محمد صافي قربنا ياك. عيط ليه. شوفوا الطبيعة تاني هنا لداخل شكال. ايوا تسناوني تنوصل للبير تما نوريكم تاني اش كاين. واخيرا احنا وصلنا. محمد. Oui. شوفوا واحد الدار، ها هو البير، ها هو غادي ليه محمد. شوفوا واحد الدار حدا البير، ما عرفت دار مهجوره، هي وحده اخرى ترابت. الماء تبارك الله هاد الكبير حيا. حيا نشوفوه. الصغير يتنقى حيت كان خاوي في التراب. خبركم هاد البير دابا اللي كتشوفوه عامر بحال هكا وفي هاد الشيء، راه كان خاوي وراه غارق. فاش ضربت دابا هاد الشتا ولا حيا ياك. ودابا فين غاديين دابا؟ صافي دابا. صافي ديما.